نكملو مع لي كابتور انالوجيك. دابا غادي نشوفو مجموعه ديال لي كابتور ونشوفو البرانسيب ديال كل كابتور فيهم. خدينا مثال الكابتور دو تمبيراتور اللي كيتسمى ان تيرموكوبل. ان تيرموكوبل سي كوا؟ هو واحد لو كابتور كي كونستيتيي دو دو ميتaux, métal A و métal B, جوج ديال لي ميتaux. ils sont soudés d'une extrémité. فواحد l'extrémité عندهم واحد لا سودير مسودين كتسمى لا سودير شوط. et في لي deux extrémités كنركبو ان فولتمتر بحال هكا و كنحطو التيرموكوبل في لو ميليو اللي بغينا نعبرو فيه لا طومبيراتور في ان فور الكتريك باغ اكزومبل ولا في ان باسان بحال هذا المثال اللي عندنا هنايا. كنحطو ليكستريميتي شود في البلاصه اللي بغينا نعبرو فيها لا طومبيراتور. et on remarque l'apparition d'une tension فهاد لي deux extrémités ديال لي ميتaux. المشكله اللي كتكون عندنا سيكو هاد لا طونسيون هادي كتكون صغيره بزاف، كتكون بالميلي فولت. اذا باش نخلوها تكون كتقرا مزيان خاصنا ديما نركبو معها ان امبليفيكاتور باش نكبرو هذيك لا طونسيون. هاد لو تيرموكوبل هو سي ان كابتور اكتيف. سي ان كابتور اكتيف علاش؟ حيت شد هاد لا طومبيراتور ديريكتومون la variation de la température حولها directement une variation de tension. Le principe ديال thermocouple c'est simple, c'est que la tension U يعني la tension اللي كيعطيني thermocouple égale à alpha fois T2 moins T1. Alpha c'est une constante خاصة بلو thermocouple, c'est une constante fois T2 اللي هي la température à mesurer moins T1 la température ambiante. Le coefficient alpha dit coefficient de Seebeck qui est en microvolts par degré Celsius dépend du thermocouple. Donc هذا هو البرانسيب ديال لو تيرموكوبل. وهذا التيرموكوبل هو تحط في الامتحان الوطني ديال 2015 ليكزامان ناسيونال برينسيبال ديال 2015. نمشيو مازال مع لي كابتور. خدينا ان اوتر كابتور دو تمبيراتور اللي كيتسموا لي تيرميستونس. لي تيرميستونس هما اللي شفناهم عاوتاني في لا ميم سيمولاسيون كيتسموا لي تيرميستونس. هادو سو سون دي كابتور دو تمبيراتور ولكن ما كيعطونيش في لا سورتي ديالهم ما كيعطونيش اون طونسيون ولكن كيعطوني اون فارياسيون دو ريزيستانس. كما كنشوفوا في هذا الكورب عندي لا طومبيراتور، الا تغيرت عندي لا طومبيراتور كتغير لا ريزيستانس. وإلا عقلتو في المثال اللي عطينا في لا سيمولاسيون لقينا جوج ديال لي تيب ديال لي تيرميستونس. واحد لا تيرميستونس الا طلعت لا طومبيراتور كطلع معها لا ريزيستانس، والاخرى الا طلعت لا طومبيراتور كتنقص معها لا ريزيستانس. اذا هنايا كنفرقوا جوج ديال لي تيب ديال لي تيرميستونس. soit on dit des résistances CTN ou bien des résistances CTP. Par exemple في هذا المثال عندي une résistance CTN. على سمي CTN يعني باش ما تزادت لا طومبيراتور هانتوما كما كتلاحظوا باش ما طلعت لا طومبيراتور الا والقيمه ديال لا ريزيستانس كتنقص. دونك كنسموا هاد لي تيب ديال لي تيرميستونس كنسموهم دي تيرميستونس CTN. والعكس لي تيرميستونس CTP باش ما طلعت لا طومبيراتور كطلع حتى لا ريزيستانس. كما قلنا حنايا بلي هادو سو سون دي كابتور باسيف يعني la variation de la température implique une variation de résistance. Donc كيفاش غادي نحولوا هاد la variation de résistance en une variation de tension؟ كنديروا هاد لو مونتاج بوتنسيوميتريك. لو كونديسيونور هو كيكون عباره عن ان مونتاج بوتنسيوميتريك. لا طونسيون دو سورتي كناخذوها او بورن ديال لا ريزيستانس فاريابل وكنديروا اون سيري مع اون اوتر ريزيستانس باش كنلقاو في الاخر لا طونسيون في اس. الى خدمنا بديفيزور دو طونسيون غادي نلقاو هاد العلاقه هادي. دون اون تيرميستونس لا غولاسيون او لو برينسيپ ديال الانترميستونس سي كوا؟ ار تيتا égale à R0 fois 1 plus A fois θ. Donc A qui est le coefficient de la température qui est constante. R0 est la résistance à la température 0 degré Celsius. Et Rθ égale la résistance à la température Rθ. Donc هذه هي la résistance اللي عندنا. إلا تغيرت عندي la température θ غتغير عندي la résistance. و إلا درنا هاد المونتاج بوتنسيوميتريك لا فارياسيون دو لا ريزيستانس غتعطيني اون فارياسيون دو طونسيون. هاد العلاقه هادي
هي علاقة بالنسبة لي تيرميستونس دو تيب CTP. الفرق بينهم بين لا غولاسيون ديال لي تيرميستونس CTN هو هنا كتكون عندي واحد الموان. الا كان عندي اون تيرميستونس CTN غادي نلقاو ار تيتا ايكال R0 فوا 1 موان A فوا تيتا. إذا هذا هو البرانسيب اللي قلنا. Si A est supérieur à 0 alors on a une thermistance CTP، يعني أن باش ما طلعت عندي لا ريزيستانس كتطلع كون لا تمبيراتور augmente. Si A est négatif alors on a une thermistance CTN. من بعد غادي نشوفو لي كابتور دو بوزيسيون ou bien les capteurs de déplacement. Le principe ديال les capteurs de position et les capteurs de déplacement, tout simplement, c'est un potentiomètre. Le potentiomètre ou la résistance variable, il y a deux types de résistance variable. La résistance variable كيفاش كنخدم؟ هاد لاكس هذا الا دورناه كتغير عندي لا ريزيستانس، وهذه سي اون اوتر ريزيستانس فاريابل كتغير الا تغيرت لا بوزيسيون ديال هاد الكورسور. لو برانسيب سي كوا؟ الا مثلا عندي واحد لوبجي وبغيت نعرف لومبلاسمون ديالو لا بوزيسيون ديالو، الا بغيت نعرف لا بوزيسيون ديالو كنربط لوبجي ديالي مع لا ريزيستانس. الا تغيرت لا بوزيسيون ديال لا ريزيستانس دونك اوتوماتيك الا تغيرت لا بوزيسيون ديال لا ريزيستانس غادي تغير عندي القيمه ديال لا ريزيستانس ديالي، وبالتالي غادي نقدر نعرف واش لوبجي بدل لا بوزيسيون ديالو او لا. هو هذا لو ميم برانسيب، هذا هو لو بوتونسيومتر. باغ اكزومبل الا كان عندي ان اوبجي كي تورن، يعني واحد مثلا باغ اكزومبل ان موتور اللي كيدور، لقيت فاش غادي يتحرك لوبجي بواحد لونغل بواحد الزاويه، الا تغير بواحد الزاويه اشنو معنيتها؟ ان القيمه ديال لا ريزيستانس ديالي تغيرت، ولا تغيرت عندي القيمه ديال لا ريزيستانس دونك الي ديال المونتاج بوتونسيومتريك كما شفنا قبل ممكن نلقى لا طونسيون دو سورتي. هذا هو لو برانسيب ديال le capteur de position et de déplacement. وعندنا le capteur de vitesse، un capteur qui va قبل اسمحوا لي هادو ce sont des capteurs passifs معروفين، حيت عندي la position je veux détecter la position، الا تغيرت عندي la position اللي كيتغير عندي هي la résistance، كتغير la résistance. دونك هذا c'est un capteur passif. علاش؟ حيت ديما خاصني خاصني ان كونديسيونور اللي هو اللي غادي يعطيني لا طونسيون. دونك هادو كيتسموا لي كابتور باسيف. في الكابتور دو فيتاس لو برانسيب ديال الكابتور دو فيتاس هو البرانسيب ديال الموتور ا كورون كونتينيو اللي شفتوه في الاولى باك. لو كابتور دو فيتاس عنده لو برانسيب ديالو هو او est égal à x fois n. E هي لا طونسيون دو سورتي، لا طونسيون دو سورتي اللي غادي يعطيني الكابتور. x c'est une constante و n هي لا فيتاس دو روتاسيون. مثلا الا بغيت نعبر لا فيتاس دو روتاسيون ديال واحد الموتور باغ اكزومبل، غادي ناخذ هاد لو كابتور دو فيتاس هو اللي غادي نركبو مع لا فيتاس. الا عندي واحد لا فيتاس اوتوماتيكمون في لا سورتي غادي يعطيني اون طونسيون. الا تغيرت عندي لا فيتاس دو روتاسيون اوتوماتيكمون غادي يعطيني اون طونسيون دو سورتي، اون طونسيون. دونك هذا كيتسمى ان كابتور اكتيف، كيتسمى ان كابتور اكتيف حيت لا فارياسيون دو لا فيتاس il عطاني الكابتور اوتوماتيكمون مع لا فارياسيون ديال لا فيتاس عطاني اون فارياسيون دو طونسيون. دونك كنتمنى انكم فهمتوا الكور مزيان، ونتمنى ان الشرح ديالي كان بسيط وحاولت نوصل لكم الفكره. نتمنى منكم انكم تعطوني الاراء ديالكم والاقتراحات ديالكم باش نحاول نطور من المستوى ديال الدرس. جميع الاسئله ديالكم اللي غتكتبوا في الكومونتير نحاول ما امكن نجاوبكم عليها، وان شاء الله غادي نعطيكم واحد المجموعه ديال التمارين باش نحاولوا نطبقوا هادشي اللي قريناه في الدرس ونحاولوا نفهموا. المحتوى ديال الدرس ان شاء الله غادي يتطور بالمشاركه ديالكم والتفاعل ديالكم. اي ملاحظه كيف ما كانت احنا كنتقبلوها ان شاء الله، واي سؤال كيف ما كان عندكم غنجي نجاوبكم عليه ان شاء الله. دونك كنتمنى لكم سنه دراسيه موفقه، ونتمنى منكم المزيد من العمل والجهد. شكرا.